Bon السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا من المنبر هذا نحب نشكر قناة الحوار التونسي وبرنامج عادل بوهلال Sport Foot على تكريم اللاعبين النادي الافريقي. برافو، لمحة باهية، حاجة باهية عملتوها، ومبروك مبروك مبروك النادي الافريقي. ملاعبين النادي الافريقي جابوها بالجرينتا، جابوها بالروح، جابوها بالتعب، جابوها جابوها معناتها بكل نقطة عرق. برافو برافو، غير تزعلوني، برافو لكل اللاعبين اللي ساهموا. النادي الافريقي معناتها يستحق هذا اللقب عن جدارة. نشكرهم، نشكر الطاقم الفني، ونشكر كل واحد ساهم في هذه البطولة. خاطر النادي الافريقي، خاطر اللاعبين النادي الافريقي معناتها ما ساهموش واحد، ساهموه وراهم جنود الخفاء، وراهم سي فوزي البنزرتي، وراهم كل طاقم الفنيين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومبروك مرة أخرى الفوز بالبطولة التونسية.